هاي على كل حال الحمد لله، حنا هذه اللي كنت متمنيها والله العظيم. كنت مروح للدار وما قدرتش. صراحة الانسان يغلط يغلط يغلط. هذا بوجمعه، هذا بوجمعه، بوجمعه نديرو باللي غلط وغلط، غلط بزاف بالك. والله غير خاطي وجههم وجهك. غلط بزاف. هذا بوجمعه غلط، غلط في حق باه، معليش حنا نقولوا باللي غلط هذا، parce que هذا اب يعيا واب، والابن نقولوا غلط. الحمد لله باه ما رضاش صراحة، ولكن الاب يحس بولاده صراحة، يحس بولاده. من المقربين عنده وليده، عنده واحد وليده هنا عزيز عليه ثاني، هما راهم خوت على كل حال. الحمد لله الحمد لله. حنا كي رانا نصور لكم هادشي، رانا نصور لكم حاجة تاع خير، حاجة اللي يرضى بها ربي، يرضى بها المسؤول، ويرضى بها العباد. نتمنى الخير ان شاء الله. الحاج خويا الحاج الحاج فهمتي صاير برا. الحاج هدر هدر، شوف راك راضي على بوجمعه، وراك راضي على بوجمعه، راك راضي على بوجمعه. استنى راضي ان شاء الله، سمعت قول راضي ان شاء الله. انا كي نقول لكم خلص القضية هذه ننجم نقول لكم ان شاء الله. جيتوا على وجهكم، على وجه ربي وجوهكم ووجه عبد الرزاق معكم كعاد صاحبكم. ها كاينه ولا ما كاين؟ كاينه نزاع ما بيني وبين خويا على الارض، باش نكون بعينكم كل شيء نسمح له به، نسمح له في قضية نتاع الارض يخطيها. هذه هي الارض اللي الشيء هذاك، فهمت؟ إذا كان عاد مازال يتبع فيه ومازال يمخمخ عليه، ما لا سمح لا والو، تربح. صحيح c'est بوجمعه c'est bon. هذا هو. لا كان عاد مازال يتبع فيه ويتبع فينا، هاو خلاص وكذا، راهي مصوره وموثقه. بوجمعه شحال عندك ما سلمتش على باباك؟ حنبوك. ودي بابا انا كنت نتفاهم انا وياه. مني دخلت ما سلمتش عليه. شحال عندك ما سلمت عليه؟ ما واحد يجي تبان لي. بدينا احنا القضية هذه بدات في 2022، 22 ملي دخلوا جماعة بابا كنت عامين بابا كنت اسمع، بابا كنت نتفاهم انا وياه. لا معليش معليش، اسمع اسمع اسمع. كان يسكن الفوق، هذا كان في فرنسا، انا اللي كنت نجي. كان يسكن الفوق ما يقدرش les toilettes، les toilettes روحوا بالشهود، تلقى انا اللي هبطت. اسمع هذه امور شوف هذه امور بيناتكم. انا باباك سامحك اليوم، باباك راهو سامحك، تقبلت السماح نتاعو انت. انا طلبت السماح ولو كان انا ظالم، ولو كان هو ظالم ربي يسمح لي، ولو كان هو ظالم يسمح لي. اي سلم لي على بيك ان شاء الله. اي الله يحفظك ان شاء الله. ولو كان يكون هو ظالم بصح نطلب منه السماح. صح.